قليل الظهور بالاعلام مثل ما ذكرت لك قبل قليل، لكن داخل الملعب شعله من النار، واحد من افضل اللاعبين بهذه المباريات الاخيرة. انت مكسب يعني. الحمد لله. والله كاكا انت اي. كل شيء ما يعرف العربي. لا، زين، عربيته زين زين. والله عربي. يلا يلا، بالكردي. انت كردي يعني من الوالد والوالده؟ إيه. كردي اصلا. كردي أصلاً. بس عربيته زينة والله. يعني زين. والله. زين. كلش. والله منتهي. منتهي؟ لا، منتهي يجوز باللغه. يلا انت. لا، هو لاعب. اي، كلاعب قيمه. كان ما يختلف عليكم. أي. بس هو كلغة انت منتهي، لا تحكي عربي. أي. بالنسبة للغة العربية على الواتساب. لا، اسرار غرفة ما تطلع. اسرار الملاعب والله في مجال يطلع عندي. الله يسلمك. نوبات يعني مثلا يريد يدز رسالة اذا هواي. اذا هواي كتابه. أي، ها كتابه. أي. بالعربي. أي. يقول لي منافاك التليفون تكتب زين، يقول لي شكلي هو يرد لي انا. زين، واذا كانت صاحبيته؟ لو ما ينطيني. ما ينطيك، مو ما ينطيك. بدون وجه.